السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. بغيت نبارطاجي معكم لا غوسيت ديال لا طارت ديال التفاح بلا كريم ديال الحامض. بطبيعه الحال الاغلبيه غادي يقولوا شنو تدير هذه. عارفه ان الكلاسيكي هو تنديرو الكريمه بالفاني والتفاح. انا تيعجبني نخلط المذاق ديال كيف ما تشوفوا هنايا في البول ديالي ديجا وجدت الصفر ديال البيض، صفر ديال 3 البيضات. زدت عليه القشره ديال نص حامضه، غادي نزيد عليهم 10 المعالق ديال السنيده. غادي نبدا نطرب مزيان حتى نشوف داك الصفر ديال البيض وبدا تيبيض. ملي بدا يبيض ديك الساعه عاد نكمل المقادير ديالي الاخرين. بعد ما بيض ليا الخليط ديال السنيده والبيض لدرجه اننا كنبداو نشوفوا ديك القشيرات هكايا ديال الحامض، غادي نزيد 5 المعالق ديال المايزينا، ولا لا ما كانتش المايزينا كنزيدو لا فرين الطحين عادي ديال الحلوه. هنا الخليط ديالي تيبدا يتقال بسبب المايزينا اولا الطحين كيف ما قلت لكم. صافي فاش تنشوفوه تخلط مزيان، المهم ما يتكورش لينا الطحين يكون بحال شي كيكه. غنبدا نزيد الحليب يكون ديجا مسخن. انا هنا عندي نص لتر، كنبقى نزيد بشويه بشويه ونحرك مزيان باش ما يطيبش ليا البيض. كيف ما تشوفوا انا لاباط ديال لاطارت وجدتها على قبل، وحتى التفاح قطعته قبل. بالنسبه للحليب نص لتر كامل كنبقى نزيد بشويه بشويه حتى نكملو كامل. هنا صافي داك الخليط ديالنا تيبدا يولي جاري. اما بالنسبه للعجينه اللي كتبقى اختياريه، كاين اللي كيبغي يدير لاباط صابلي، ولا كاين اللي كيبغي يدير لاباط فويتي. علاه كتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد كيفاش كيبغي العجينه ديال لاطارت ديالو تكون. حتى اون بات بغيزي. انا هنايا نقدر نعطيكم المقادير ديال هاد العجينه هذه ديالي بات صابلي. فيها 250 غرام ديال الطحين و125 غرام ديال السنيده و125 غرام ديال البيض ديال 125 غرام ديال الزبده، بيضه وحده، ونص خميره كيماويه، يعني نقولوا شي 3 غرام ونص. باش نصايبوا العجينه تنخلطوا السكر مع الزبده هو الاول مزيان تنعجنوا مزيان حتى يولي مليين. كنزيدوا الطحين ديالنا، كنزيدوا البيضه والخميره بطبيعه الحال صافي، وتنخليوها ترتاح شويه بما ترتاح. المهم تصايبوا يا اما التفاح يا اما لا كريم. انا كلشي وجدته على تيساع. من بعد نسرحوها ونقطعوا على حسب الطاوه ديالنا. كاين اللي تيبغي يطيب العجينه قبل، انا لا، تندير كل شيء في خطره واحده في الفران. كندير العجينه خضراء تندير معها لا كريم، تندير التفاح
حتى ندخلها للفران. الخليط ديال لا كريم ديالي مزيان، غنحطها فوق البوطه ونحرك مزيان، ما نحبسش من التحراك حتى تختار ليا لا كريم ديالي تولي اون كريم باتيسير كيف ما كنعرفوها. وبعد ما وجدت لا كريم ديالنا نتوما تتشوفوا، هي مساله التقليه على حسب، كاين اللي كيبغيها تقل من هكا، كاين اللي كيبغيها خف من هكا. انا تتعجبني تكون بين وبين، ولكن اهم حاجه فاش تكون فوق من العافيه، كيف تحطوها فوق من العافيه، حركوا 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 حركوا. ومن الاحسن تستعملوا بحال هكا معلقه اللي تكون بلاط باش تقدروا تقلعوا، ما تخليوهاش تلصق واخا، حيت هي كتلصق وتتكور بالزربه. ما نعيوش من التحرك حتى نوصلوا لا تكستور اللي حنايا بغينا. دابا غادي نحطها فوق من لاباط ديالي، غادي نستف التفاح وغادي ندخلهم ان شاء الله للفران. الطريفات الكبار تندير بهم الدواره اللي على برا، كنبدا غدا هنا كندير واقفين، هنا تنديرهم هكا ناعسين صافي. هنايا كيبقى ليا الوسط ديال الوريضه ديالي تندير، نحاول نلقى الطريفات الصغيورين ديك الجنيبات تاع التفاح، سينو الا اضطرينا غادي نقطعوا الطريفات الكبارين باش تنعمروا القلب ديال الوريضه. فوالا دابا ان شاء الله ندخلها للفران. كيف نخرجها تكون سخونه، باقا سخونه، كناخذ لا كونفيتور ديال الخوخ ولا ديال المشماش وتندوزها عليها من الفوق باش ديك التفاح ديك التقرميله ديالو تتعسل. بحال غنديروا لا جيلاتين من الفوق، حنا لا باش ما نستعملوش لا جيلاتين، نبقاو في المسائل الطبيعيه وكلشي ديال الدار، كونفيتور ديال الدار كيف ما. وها هي درت لها الكونفيتور، غنخليها ليله ترتاح في الثلاجه. وكنتمنى ان لاغوسيت ديالكم تكون عجباتكم، بالصحه والراحه. فيديو جاي ان شاء الله، بسلامه.